هيك؟ ايه والغدا بيضة مقلية ما عجبك لاني يعني ما طبخت؟ لك يا بنتي ما حكيت شيء، ما حكيت شيء. حتى لو ما حكيت شايفتك شو عم تطلع فيني وكاني مقصرة انا معك، ماني مجبورة اساوي كل شيء بالبيت، فوق الاكل كمان شغل البيت، بعدين شو هالبيضة المقلية ما أنا اكل؟ لك سميرة خاطر لك عم ترفع صوتك بوشابية أليف الترباية. خاطر هي يعني لا ما بصير هيك. لك انت شو؟ انت يا ليلة الأدب الترباية وما في بقلبك لا رحمة ولا حنية. مثلك ما بتستاهلي عيشتنا. ولك انت بتوقفي مثل الألف قدام أبي، وشو ما بيقول لك بتقولي له أمرك عمي. أبي هو الآمر الناهي بهالبيت، وإذا بقول لك تعي اشربي المي اللي عم يغسل فيها رجليه بتقولي له أمرك عمي. أبوي جنة وخيمة تلمنا بكل حنان. أبوي